رجعوا رجعوا، روحوا وراكم شي شريت. معيط ما عيط لي. كاين واحد عند الباب ما شفتهش انا كي جيت خارجه وشفته موديل كيما هكا ثاني واحد اخر بصح شتي شباب. واه هذا ثاني شباب، هذا جاك مع داك ال sac كيف كيف. شوفي هذه دايرينها، شوفي هنا دايرينها هكا. ايه وشوفي ال ticket وين دايرينها في ال devant. ياه واه خاصني نقطعه. هي وقتاش تهبط؟ عن قريب، عن قريب ان شاء الله. بس واش قالت لي ماما باقي كملتي الصوالح؟ انا من بعد بديت تشري. Bon راح نبدا نوريكم. Alors شريت parce que درت لها كشغل des ensembles فهمتوا. المهم شريت لها هاد القمجه، انا ماما متحجبه البنات دايرة حجاب، ديت لها هاد القمجه وعرضت لها، انا ماما جاية دبدوبه هي وعرضت لها، ديت لها هاد القمجه تاع الصيف نداها هكا طويلة. ما تنساوش كاينه مسابقة البنات، راه كاينه مسابقة ثلاثة رابحات معايا، اللي عندها اعلى نسبه partage تربح معنا 2 ملايين، كل وحده تدي 2 ملايين. شروط برك partage البنات، les commentaires وال j'aime. المهم ديت لها هذه البنات كي تشوفوا، ها هي قمجه باردة تاع الصيف فيها les couleurs، تزيد لها هي خيمة هكا في ال vert ولا في ال rose ولا كيما هكا couleur يجيها top. البابيون تجي مرة، البابيون تجي مرة ولا خايتي هذه تجي مرة ولا ما اختي خاطك سيده العرويه، هذه تجي هكا مرة ولا اختي هذه تجي هكا. يا اختي انا نديرها من قدام نخليها هكا باش نرقب عليكم منها. ما تشوفونيش نحشم يا اختي، وانا نبغيها من قدام. كيفاش مرة نخليها هكا تجي شابه هكا خير، كيفاش مرة ولا هذه بصح واتيكي على دايرينها هكا. مالا هذه هكا مرة يشوفوها مرة وانا ما نشوفهاش ولا كيفاه؟ يا نقول لكم وقيل كي درتها هكا حسيت قارعي هاك، قالت لي هذه مرة، بصح كي درتها هكا جاني normal مع راسي، وكي درتها هكا جاني مزير نيشان. عندك الصح، وقيل تجي مرة، وقيل تجي مرة، خليها هكا. بصحتك سلمك عمرك. وكاين تجي مهمل هذه تاع الراول، هذه تاع الراول هكا تجي هكا. لا ريم ما تجيش من قدام، قولي والله تجي يا دلال. قولي شوف اسمها وات مراوله، وانا بغيتها من قدام. اختي معليش نقطع منها شوية ونديرها من قدام. سكتوا عليا باش انا كنت نهضر. طيب نسوها نسوها تجي مراوله. انا تاني بغي من قدام خالتي، انا بغيتها من قدام. المهم اني قلشتها بابيون تجي مرة ولا قلبي. شريتها هذا القمجه، ما كان لا تبداو تزعقوا الصوالح وكاع، كل واحد يشري على حسابه. انا قال لي لا وشريتها على حسابي، وانا تقتلني كي نوري لماما نقولها ماما هذه عجباتك مليحة، هذه عجبتك مليحة، ها تلبسيها ولا ما تلبسيهاش، ها ونشريها لك وتخليها لي في الماريو مليحة. قارعوا تشوفوا بغيت شريت وحده العفسة ليا وراها ديت لها هذا، شوفوا ديت لها هذا القمجه، ديتها لها مع هذا السروال. راكم تشوفوا ماما تبغي هكا كلاسيك وكاع مين تخدم، هي تبغي هكا كلاسيك وكاع، فهمتوا البنات؟ هكا شوفوا فيه جيوبه، فيه جيوبه كيما هكا هنايا، ها فيه جيوبه. ماما تبغي كيما هكا تلبس مع القمايج وكاع، parce que ماما خدامه تخدم. ما تقيساش عندها حليب، هو كاين دروك الحمد لله. طالعوا ندير لها الحليب ونزيد. نوريكم الشيرات. انا ولدي صايمه وين حرموا عليا. انا السعادة كاع ما نعيشهاش. وراه ال biberon تاعو. كاش هنا وقيله لا. شتاهم يما؟ طيب شتاهم؟ الو راني live. راني live. هيا نكمل نعاود نعيط. عطوني les cœurs. عم يعطوني في les cœurs. Oui. المهم نكمل لكم البنات. قلت لكم شريت لها هي ما تلبس، ماشي تلبس هكا بس خاطيها ماما sport وكاع. تعرفوا الواحد كي يكبر صاي ما يراخرش. بصحتها وميتك ربي يحفظها يسلمك عمر ربي يخليك. ديت لها هكا سروال كلاسيك، وكل ما نزيد نشوف معاهم جايين les soldes ان شاء الله نبردو نزيد نشري لهم. ديت لها مع هاد القمجه، قلت لها نعرض لك خير، كي نعرض لها تجيها عريضة مع حيت ما تلقاش تلبس حاجة مزيره صافي هكا عريض. ديت لها هاد القمجه مع هاد السروال، ديت لها بابا. كنت نعيط لك ها بابا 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 يلا بابا بابا بابا. شو راه يقول؟ بابا مانيش اسمع فيك. ديت لها هاد القمجه تاني، وتشوفوا البنات هاي قمجه واحدة اخرى وكتانها بارد ربي يخليها لك سلمك عمري. هادي هكا قمجه كتانها بارد. ديت لها معها هاد السروال تاني جاي خفيف البنات، هاد السروال جاي خفيف هكا بارد تاع الصيف هكا زعما هكا كون نروحو la plage ولا هي تلبسه هكا خفيف. صحتها سلمك. T'as pris des billets؟ Oui حبيبه ندى ربي يخليها لك امين عمري. صافي هاد القمجه تاني ديتها لها مع هاد السروال. ديت لها هاد السروال bisou bisou، هذا لقيته moins 50. شوفوا هاد السروال هكا جاي bisou bisou، كتشوفوا يجي عريض. انا عجبني بس لقيتها لها كبير، قلت لها نقصي منه شقداه، قلت لها نقصي منه عجبني. قعدنا تما خياطة تنقص منه عجبني هذا البنات. شوفوا يهبل، ما كانش taille صغيرة، ما لقيتش taille صغيرة، قلت لها نقصي منها parce que تقدر تنقص منها normal. كنت انا bisou bisou البنات. شحال تحبوا تشروا؟ اكيد اختي اكيد نفرحوا العائلة تاعنا، حنا ماناش نهودوا دائما. نهود خطره في العام ولا نفرح والديا، نفرح فاميلتي، نفرح الحباب اللي نعرفهم. ما نقدرش نهود لكاع الناس، نهود على حسابي ما اكيد، mais نفرح على حسابي وكل واحد يبغي. انت اصلا لو كان والديك حداك تبغي تفرحيهم، لا بغا حداك تروحي تجيبي لها غير كيلو تشينه، تدخلي عليها بكيلو تشينه تفرحي بها والديك وتفرحي بها بوك وتفرحي بها امك. فهمتي اختي؟ وكما يقول لك ربي يخلينا غير كيما هكا عزيزتي. هذا عجبني البنات، bisous bisous. كتشوف كتاني يهبل هذا، يقول bisous bisous ولا بعد يقولوا له. شريت لها مع هاد القمجه البنات فيها ال vert، راكم تشوفوا هنا فيها ال vert وفيها الاخر vert هكا مع خمار هكا يكون في ال vert، خمارات شابين في البلاد مع خمار هكا. هادو على الايكو البنات ديتهم، خفت من بعد ما نلقاش هادو. la promotion تبدا 22 وانا ديتهم دروك، خفت من بعد ما نلقاش la taille. اي قلت بحار عليها، ماشي خسارة فيهم، ماشي خسارة فيهم. وينتي راكم تشوفوا ها كيما هكا مع هادشي la couleur هذيك شابه في هذاك الخضر هكا مع هذا السروال، ها مع هذا السروال. انا كل لقيت la taille تاعي كنت هذا عجبني كيما هكا. ها بالك يزيدوا يحطوا كيما هكا مع السروال كيما هكا، وخمار يكون بارد خضر يهبل. هادو تاع ماما ديت لخالاتي، ديت لهم كيف كيف، خفت يزعفوا، خفت لا يزعفوا خالاتي. ديت لهم كيف كيف، ديت لهم des robes كيما هكا. انا خالاتي وحده متحجبه وحده ماشي متحجبه، يا حي هذيك نسيتها ماشي هذيك متحجبه، وديت لها هكا هكا. اش دير معاها؟ هاو خالتي صغيرة متحجبه. ماشي ميزان الفوق خفيفة. يا حي نسيت عندي خالتي متحجبه نسيتها. ودي شي ميزان الفوق زعما ديت لهم كيف كيف باش ما يزعفوش. ديت لهم هكا des robes خالاتي للزوج. لا تلبسها في الدار تاني. ولا تلبسها في الدار وصاي وشابه هكا مع خيمة تاع ولا veste هكا كلاسيك تكون باردة. ولا شوفوا كي دايرة جاية هكا. نسيت كاع نسيتها، بصح نقدر نبدلها معليش، خليها وصاي بالك نزيد لها عفسه اخرى. شوفوا تهلاي في خالتك، تهلاي فيهم الصيف هذا. هاليكم des robes هكا الاخرين كمام يتباعوا كمام. واه هكا يتباعوا، بصح est-ce que طوال الكمام هذوك اللي يتباعوا تا لهنا. يا الكمام اللي ينباعوا طوال البنات يجوا طوال. ازوجتك ما تقولش علاه، ها ازوجتي ما تقولش علاه. كاين les manches، ها قالت كاين les manches وين ينباعوا؟ قول ماما توجدهم لي باش نعطيها لها بها بال manches باه تلبسها. ماما خاصني les manches، وجدي لي les manches فيهم les couleurs شيرات. شنو نجيب معاها؟ شنو ندير لها les manches؟ les manches بيضين كحلين وقيله قهويين. بصح هادي ما نعرفتش يجي معاها انا. تيجي معاها بالك الابيض. هي دايرة الخمار. المهم هما زوج خالاتي ديت لهم كيف كيف. شوفوا ها ديت لهم كيف كيف، ديت لهادي خالتي الصغيرة فما يزعفوش اختي نخاف، وديت لخالتي وراها الاخرى وراهي الزوجة وخدي. هيا خالتي الكبيرة ديت لهم كيف كيف، توميات يلبسوا كيف كيف. طوال واط les manches طوال. يا مزية. اما لا دوك نقول ماما توجد لي تشري لي les manches هكا نديهم لها بها ب les manches. هذه خالتي الكبيرة ديت لهم كيف كيف، ديت لهم للزوج كيف كيف، حتى les couleurs وكيف كيف. ها اختي نخاف ما نديلهمش كيف كيف، قهويين. واش يقولوا؟ ها اختي نخاف. ها ولو كان نجيب لها وحده حمراء والاخرى تقول لك علاه جبتيها هي حمراء وانا ما جبتيليش حمراء، وهذيك تجيبي لها rose تقول لك جبتي لها rose انا علاه ما جبتيليش ال rose. فهمتي عشو متشالقين. ها كان نعلمهم كاع كيف كيف يلبسوا كاع كيف كيف. beige و rose clair. مالا je pense يجي معاها ال rose clair مع فولاغ هكا يكون rose clair تاني على حسب les manches. حنا وكان الله غالب هكا اختي باش ما يزعفوش مني، وانايا ديت كيفهم بصح في الميني. هما لبستهم طويل وانا نلبسهم قصير. ابخي ماشي mini mini عريان، هاكي نفس الكتان ونفس الاخر بصح شوالا. هاي اللي قستها معاكم الساعة البنات، هذه شريتها ليا وتشوفوا هما طوال وانا هكا قصيرة. انا نكون رحت في وقت les soldes، انا كون رحت في وقت les soldes، خفت ما نلقاش les tailles، خفت فهمتي، خفت ما نلقاش على ديك. Allô oui، allô oui oui bonjour. Non, j'en ai plus besoin, non. Oui, vous pouvez déplacer? Ah ben c'est parfait, ça m'arrange. Ça m'arrange, y a pas de souci. Attendez. Attendez, je vais juste voir. Attendez, je vais juste voir. Oui, je serai chez moi. Vers quelle heure vous pouvez passer? Bah, au pire, je peux demander mon mari parce qu'il travaille juste à côté. Oui, juste à côté. Vous fermez quelle heure aujourd'hui? Ok, bah, je vais lui demander, comme ça il va vous passer le tire-lait. Non, du tout. Vous inquiétez pas. De rien, avec plaisir. Je vous en prie, au revoir. كادر رحت هاك هاك دي لهم وحده مسكينه باغيه تجبد الحليب هاتها ال pharmacie يبلعوا حتى 19. ديرها على ظهرك تعلق. هادو ما عندهم ما يديروا بيهم parce que هادو كاع jetables. Bah bon, bref, تخلي لهم هنا كلشي وما يدبروا ريسانهم يقلعوا شي يقلعوا يقيسوا شي يقيسوا parce que وحده مسكينه صدرها قالت لك راهي باغيه باش تخرج الحليب يتعلق هذا ها يتعلق دير هكا sur le côté. يا اختي قال لك نروح ب l'auto دبر راسك. المهم شيرات تشوفوا ها هذه شريتها ليا ميني قلص عمري انا تاني حبتي انا. Papa, tu travailles avec ton sœur? ريم رديني ديك noir blanc كيتك ما فهمتش. عندكم الشتا؟ لا ما كاينش شتا شتا. Alors عجبتني هاد la robe ديتها لماما je sais pas الا راح تلبسها بصح ما قلتوا لي les manches تلبسها بال manches اللي قستها وريتها لكم. دي لها خمار هكا في ال noir ودي لها les manches تاني بارده اللي قستها لكم الساعه parce que زوجتي بغات تدي وحده قالت لي قيسيها ونشوفها. ها هي كيما هكا طويله هي راكم تشوفوا ها ولا جاتها شويه قصيره دير collant normal. حي ها حي شه شو كتقولي ها حي ها حي قش كاع القش اللي كان باغي تلصقيه لهم. عمري خلصت 400 اورو حبيبتي في هذا القش. بصح اختي مانيش مكبر بيك انت مكبر بعايلتي وماشي خساره فيهم حبيبتي. انت يا كلب يشوفك في الطريق يدور وجهه. اختي انا عايلتي خمم فيهم حبيبتي حاسبتني كيما كيفك محساده ومبغضه ونديرهم تحتي حبيبتي. لا دراهمي ناكلهم كاع لميمتي عزيزتي ما ولدتنيش باطل وما كبرتنيش باطل. 400 اورو حطيتها كاوريه ريوك سالوا لها من مورايا حبيبتي. حبيبتي عمري غاية راسك حسبتني كيفك مانيش كيفك اختي. كما تعرفوا غير الحسد والبغض هذا ما تعرفوا. Bien sûr ماشي نهضر على الناس الزين نهضر على المدودات اللي كيما كيفها. جماعه قالت لك هذاك قاش بغيت تلصقي لهم حبيبتي. روحي حكي تصدامك وروحي قال شي ميمتك. انت حابه chewing-gum تروحي عند امك تقلعي لها كيسان تاع لاتاي وتقلعي لها كيسان تاع قهوه وتديهم لدارك. روحي يا اختي روحي يا حبيبتي ماشي خساره في ميمتي. او الواحد يكون ساكت ساكت بعد حبيبتي انا كنت نتوب صاي كنت ما نزيدش نهضر صاي نبلع خاير صاي سكت صاي صاي. روحي ياخذ فيك الحق ربي روحي ياخذ فيك الحق. هذا ما يقول نعصب راسي دروك ها نعصب راسي ياخذ فيك الحق ربي ان شاء الله. ها ها هادي غادي نولي نخرج بها هاك. عصب راسي ونخيط فمي خير هاك. ها ما نزيدش نهضر سكت. شريت panty لقيت panty شيرات oui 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 وفرحت كي لقيت ال panty. سقسيتها وقلت لها الا عندكم بزاف les tailles ولا عندكم les couleurs قالت لي هذا التالي دي ولا خلي ديته. هيا قلت ما نعرف لا يجيني ولا لا بصح هو taille M هذا بصح راه يبان هاي باش نلبس البدعيات. مع قلت لها وجدي خايطيني البدعيات ها نضرب بال panty يقدر لي نروح به منا. ايوا تما نشري هاك كارطون تاع بونتيات وكنا نبغي بونتيات تاع هذيك تعرفي حنا العرب نموت على البونتيات. ما ديريش عليهم. هاكي تشوفي يا اختي كي تشوفي هاكي تشوفي كي مدودين حوتي ما يخلوش كاع بنادم عاقل ما يخلوش الواحد العاقل. نبغوا اللي قبيح. هاتو كليتوني على الفلتر، قلعت جده، هاني قلعتها. هيا هصاي خلونا tranquille، واللي ما عجبهش يخرج البنات. هصاي نعلو الشيطان. ها حاولتي وما يكون داري كيما هكا. هادو قستهم معاكم البنات، كاع اللي قستها معاكم ديته، كاع اللي قستها معاكم، كاع القش اللي قسته جاني شباب. الله غالب، القالب غالب. ثقة كنت جات بنادم اكتظاظ سكاني في العالم. درك ياكلك من الوجه. شكون هذا ياكلني من الوجه؟ معليش خسارة. ديت هادي تاني عجبتني، هادو لقيتهم moins 50 البنات. شوفوا هادو ليا، هادو ليا. ها اختي يا اختي كل يوم نلبس لك وحده. هادي على حساب الخمار هذا، ها كنعصب لك هكا غاية باش نلبس ال panty من تحت bien sûr. ديت هادي ما قستها لكمش البنات، هادي تاني عجبتني وكتانها بارد. الله الله بارد. ها على ما تعرفي البسها قليل. وديت هادي اللي هبلتكم الشيرات كي لبستها قلتوا لي شابه غير ديها، ديتها. ها هي شوفوا، كان عندي تريكو كيفها ملي كنت عازبه في الدار. يا 38 انا نلبس 38. هادي ديتها اللي جاي يديها هكا هنايا transparent يديها. اما الجيمو راهم حاطين في جيمو عزيزتي، روحي ل 22 راهم دايرين ال solde. يسلمك حبيبتي يا فاطمة، يسلمك عمرك. روحي ل 22 عزيزتي، ما كان لا تروحي دروك. بصح حاطين شوية صوالح كيما هادو. انا اللي ديتهم moins 50. هادي هاهي moins 50. les robes كاع اللي ديتهم انا moins 50، sauf هذيك اللي ديتها كيما تاع خالتي. لا هادي عجبتني البنات، شوفوا كي شابه، شوفوا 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 كي شابه هادي تهبل البنات، تهبل. شوفوا كي شابه تهبل. هادي ديت زوج، ديت وحده ليا وحده لاختي. كتشوفوا هادي ديت زوج البنات، ديت وحده ليا وديت وحده شوية كبيرة عليها parce que انا اختي دبدوبه لاختي. ها ديت زوج، وحده ليا وحده لاختي. كتشوفوا البنات هادو moins 50، هادو كاع les robes اللي ديتهم ليا moins 50 البنات. voilà البنات كتشوفوا ديت زوج. عجبني هذا التريكو في الحقه ديته ثاني دايرينه moins 50. C'est des crayons. ها كتشوفوا شيرات، ما نعرفش يجيني ممكن سمنت جاني ما جانيش هنمده وصاي. هادي عصابة واحدة اخرى باش نعصب، غادي نقلبها غير هاك تعصاب ولا نخرج هاكا. même ضحكتك تهبل. سلمك عمري. ديت هاد العصابة تاني هاكا باش نعصبها هاك تاني، نقلبها تعصاب. هاكا تشوفها هاكا تشوف خارجه من الحمام. voilà ديت هاد القمجه بصح والله ما قستها، عجبتني ديتها. تلبسي تحتها واحد التريكو هكا ديكولتي ولا ايوا تلبسي هكا باردة البنات. شوفوا هاي جاية transparente، شوفوا راكم تشوفوا ها كلشي بارد. تلبسي تحتها tricot décolleté، ايوا تلبسيها مع جين ولا سروال كلاسيك ولا ها. تا نشوف كاش سروال كلاسيك، ما لقيتش السراويل كلاسيك وسلامتي سمنت. سراويل كاع اللي جبتهم رفدتهم تاع زاغا، واحد فيهم ما بغاش يدخل. رحت جبت 44 اختي ما دخلش، حطيته وجيت خارجه، بغيت ن démoraliser روحي نروح نجيب 46. ها هي شوفوا هنا كي دايرة، ما فيها لا قفله لا والو. هاي شابه كتبغي كاع تطلعيها ولا واو كيما les robes. ديت هذا عجبني للعام الجاي، هذا دايرة moins 70 البنات. شوفوا كي شباب العام الجاي. عندي كيفه في ال gris، عندي كيفه في ال gris شيره. شوفوا كي شباب، راكم تشوفوا. نار خلي اختك، خلي اختك coton-tige هذا ما تخليش كيما هكا في ودك راكي طيحي عليه. واه هيا نقي وديك وقيسي في la poubelle. خفي صا قلعي قلعي. يا اختي شتي كراهي معلقتهم في ودنيها. هذا راكم تشوفوا هذا العام الجاي ان شاء الله الى حيانا ربي. وديت هذا ال sac يا عمري وكي شبيوب. هادو قاعدة تديهم لي اختي. شوفوا كي شبيوب، شوفوا يهبل صغير bébé sac هذا. واه sac ديري لها هكا صغار. شوفوا كي شبيوب bébé sac. هذا شي تاع حساب هذاك الشابو تاع سومبريرو. ها فيلات ها او الاخرى قاصده عليه شي تاع حساب هذاك الشابو. شو كيشبه صغيور يا عمري. هذه يسموها خردات فرنسا. معليش عمري معليش، عايري اختي اللي ما يلحقش العنقود يكون حامض صعيبة عليه، فهمتي؟ شتي كي شباب يهبل. هذا يدير 20 اورو، 19.99. شوفوا كي شباب يهبل، عجبني. كنت نرفد واحد كبير بصح كي شفته ظريف دالي عقلي، دالي عقلي. شوفوا الداخل كي داير، هنا كي يتحل كيما هاك ويتبلع هاك. شوف ها. ضحكي معاه نور، هذه معاه. يهبل. شريت دا وشريت des espadrilles، des espadrilles. صحتك سلمك انس، الله يخلف على فرنسا. بالعكس عمري خدمتي عمري، لازمك تخدمي عمري pour avoir l'argent. فرنسا ما تمدلكش gratos عمري، هنا هكذا ما تعطيكش باش تعطيك باش تاكلي، بصح ما تعطيكش باش تلبسي باطل. خصك تنوضي عمري كيما يقولها اسبانيولي، يقول لك trabajo. خصك تنوضي تضربي على كتافك وتشمري على كرعيك اختي وعلى يديك، وتنوضي تخدمي عمري. كي تدخلك la paie عمري تتفحشي وتقلشي عمرك حبيبتي وتقلعي الغدايد. ها واش راكي حاسبه؟ الغدايد حاسبه ينقلعوا غير هاك اختي، ولا راني غالطه البنات؟ شكون اللي غدايدها ينقلعوا غير هاك اختي؟ انا ما كنتش خدامه نهار الاول، غدايدي ما ينقلعوش اختي، انا ما ينقلعوش. الغيرة ال sac يهبل والله العظيم اختي. الغدايد انا ما كانوش ينقلعوا لي، ما كنتش خدامه. انا كي وليت نخدم حبيبتي قلشت عمري. اختي ملي بديت نخدم وكان صوالحي يروحوا غير قرابج، وكي نهود البلاد كلشي نخليه ونجي طالعه هاك، نطلع نهود بصوالحي ونطلع بلا صوالح. اختي وعلاش راني نخدم اختي؟ ينعلبوهم اختي، انا ما نلمهمش اختي. انا نبغي نعيش ونبغي نلبس، مولاها واحد وربي واحد، ونهار نقابل ربي قابل ربي. اختي ليا كيما هاك، ليا تنرفوني، هيا تخلوني نبارطاجي معاكم ونتنرفع. ليا تقلطوا بنادم. البارح وريتكم الشناقل تاع بلاستيك، عايرتوني، قالت لي ما هودتيش شي 3 سنين دايتهم النيله ولا النيلون ولا كي قالت لي ها نيلون نيلون، قالت لي واقيل وحده ما هودتيش من وين قالت لك ما هودت لهم الشرامط النيلون هذاك. اختي وانا عجبتني ديك الشناقله تاع بلاستيك، وانا علاه شابه غير شايح فيك، غير شايح فيك ويتبع فيك. ولدي هذاك ولدي ولد ماما. اختي انا وريت لك شنقله تاع بلاستيك البارح عايرتيني عليها اختي. يا يجي مع داك ال sac ورا sac ي يا اختي، جا assorti. جاني ال sac مع الشنقله تاع بلاستيك اللي جبتها البارح. اختي وعلاش ما نتهلاش في روحي؟ علاه ماك وكان كراعي كبيرة، ها هو تاعي انا، هو تاع اختي صغيرة. ها انا عندي الاخر بالك علاه اختي، علاه ها انت يكون يجيك الخير تقولي لا اختي، واحد ما واحد كاع الناس تبغي روحها الخير، علاه هاكا انانية. الصبر يغوج على فرح، على كلامك الشين وعلى قلبك الشين اختي راح نبدل لك اللون، ندير الاحمر باش نولي ناتيري من بعيد. كون عندي الكحل كون درت الكحل على حساب قلبك. حبجيو كي دايرين تبرادي علاه كيما هاك. قار عندي لك الاحمر اليوم، قالها سيدو الجابوني لكم نلبس لك حل على حساب قلوبكم. يلا الزين وهذاك عندي لك الاحمر عمري، هذاك الزين، هذاك الزين ليا هكا ليا. تبرادي انا توتو يا اختي يا اختي. انا والله جارتنا والله ما على بالي راهي حيه ولا ميته. طاطا يمينه الا راهي حيه ربي يطول في عمرها، نبغيها نموت عليها. هي تخدم في سوناطراك جارتنا، ايوا تطلع بزاف لفرنسا وتجيب معاها الشيكولا وتجيب معاها الحلوى وتجيب. مسكينه كانت كي نلقاها في الدرج تعطيني حبه حلوة، تعطيني زوج حبات حلوة، نفرح بهم نبغي نطير، نفرح بخاطر علاه شبعانه في قلبي. بصح حوجي على الناس كي دايرين، حوجي على الضغط كي داير، حوجي ليا اختي. C'est très tendance le plastique cette année. قولي والله قلت لك tendance راه داتني شابه. شوفوا خالتي علاه شكون اللي ما يبغيش الخير لروحه؟ شكون يا اختي؟ انا لو كان عندي ونقدر على بالك اش ندير. فرنسا شتي فرنسا كي تقولي انت تقولي عليها خرنسا، خرنسا ندير لها كورده ونهودها لميمتي والبويا. يا اختي يستاهلوا، كبروني وتعبوا عليا وعياو مساكين وانا نمرض سهرين عليا. ويقروا فيا ويقلعوها مروحة ويزيدوها فيا. كي بغيتيني ما تفكرش والديا ما زادوك تكحلي كنروح نشري لبويا. انا بويا انوش و beau gosse يبغي يلبس غير sport. ها اختي دوك تشوفي بويا كيش نشري له بويا قلشه غير ماركات، غير ماركات عطعط حبيبتي. ها والله انا بويا في الحق مقلشه اكثر من ماما، ما نكذبش نشري له هو الماركة بزاف. ماما لبسها كيما انايا، بصح بويا حوجوا على ما قلشهمش. هو تكون عندك ما تقلشيش بوك اختي، ما تقلشيش امك، خلا دار وعدك الخالية. ها راه دعوه الخير، ها راهي دعوه الخير اللي تخدم عليك، الله يطرطق في يدك ودعوة الخير. تهضري هاك قدام عزوجتك. ها وديتي يا احداث مشاهير، ها سكتي ها سكتي واستعقلي، ما عرفتك كاميرا ولا راجل. انت وين كاين live تدخلي كي شطرب، تدخلي كي الشوكة في وسط اللايفات، هيا وتبقاي. ها سكتي ها استعقلي، وانا قايلين نديرو اليد في اليد ونتعاونوا، ها ونحطك عندي والصوالح. ها استعقلوا تبرادوا مع كي بغيتيني نهضر انا مانيش منافقه. انا كيما راني انا عزوجتي هكا تعرفني، انا ملي داتني كنا كيما البلباليه. انا بروحي عزوجتي مسكينه تقولي غير هضري يا بنتي، انا ما نبغيش وحده غير ساكته. ها والله قولي انا ما نبغيش وحده ساكته، هضري هكا قرمدها قرقشها. نور والله مرنكه في راسك تعجبني. شكون نور؟ ماميدو نبغيه ماميدو انايا مع السكري. يا اختي باتري عندك الحق والديك ما ها والله عزيزتي، ها حوجي علاه مساكين، علاه حوجي حتى الوالدين وما طلقتوهمش تبرادي، علاه شيرات، علاه راهم والديك ما تبغي لهمش الخير. العرب ماشي كاع يد في اليد، والو اختي والو اختي والو. قال لك اتفق العرب على ان لا يتفقوا يا اختي، والله العظيم الا حنا عمرنا لا نتحدوا، نقعدوا غير ناكلوا في بعضياتنا يا اختي. ها شوفوا التعاليق، تعليقات قالت لي دلال ما تقوليش التعاليق تعليقات يا اختي. انا والله ونجبر كورده نديرها ونرسلها لوالديا، ماشي خسارة فيهم اختي، ما كبروش باطل وما سهروش باطل اختي. حنا ما نقيسوش والدينا في السبيطارات. انا قلتها لكم، انا قلت لك بعيد الشر، وراجلي يقول لي ما نقبلش والديك نطلق على جال والديا، ديريها غاية في راسك. وانا راجلي يقول لي ما نرفدش والديا نطرده ونطلقه ونقولها قدام امه ونرفد عزوجتي وشيخي، ديريها غاية في راسك اختي. عمري راسك اختي، انا دعوه الخير تخدم عليا. ديريها زينة نلقاها زينة. هذا اللي ماشي شباب المصوف، هذا مصوف ماهوش شباب. وهادو اللي شريتهم البارح نديرهم هنا، تغيبني اختي وكان نشري ونعرف اللي راح تديهم لي، ما نطمعش روحي بزاف، نديرهم هنا في الصايل، نعرف روحي نعرف، وكان دائما حاقرتني. حوجي حوجي جاوني ياكلوا فيا، وعلاش راني دايرت لكم؟ شاني دايرت لكم؟ ها قولوا كاش البلاص هادو كي كانوا دايرين هنايا وفي الجاوريه، عرفت كي تستفهم وكنا ما نعرفش نستف. confiture تاكلي؟ oui. ندير لك انا؟ oui. ما عرفت لا يعجبك. ندير لك فرما، ندير لك دهان؟ Tu manges ça ou pas؟ تقول لك oui. كي قلت لها تاكلي دهان قالت لك oui، قلت لها tu manges ça قالت لك non، داك الشغل ما فهمتنيش بالعربية. هاك نزيدك encore؟ Oui. Bah, il faut goûter d'abord بنتي، بالك ما يعجبكش. Jamais goûtيتيه goûtيتيه goûtez. C'est bon. Tiens. ربي يخليها لك اختك ويحفظها. امين عزيزتي كوثر، ربي يخليك حبيبتي، ربي يخليكم اهاليكم ووالديكم والناس الزينة والناس العزيزة وكاع اللي تبغوهم ان شاء الله، واللي ماتوا الله يرحمهم، والحيين الله يطول في عمرهم، وانتم اللي مرض في قلوبكم حاشا الناس الزينة. ربي يهديكم وربي يشفيكم ان شاء الله ويعطيكم خير على خير ان شاء الله، ويعطيكم اكثر ما ربي عاطيني ان شاء الله باش تنساو الناس، ما تبقاوش غير تاكلوا في الناس. ما راني فرحانة اختي، انا نفرح اختي، انا كي نكون فرحانة نفرح اختي، نفرح معايا الناس. بالك كاش وحده راهي زعفانه مامها ولا هي تقول لك ها ريم راحت تشري، انا تاني نروح نشري لميمتي ونفرحها. ها اختي ها صحة فيها اختي، ما فيها والو، ما فيها والو. انا كون جبرت ال magasin نجراه ونديه لميمتي، والله كون جبرت نجراه ونديه، ما نجرو عندهم دايما. ها والله اختي، او بلا لي راني شاريه ولا راني شاريه، راهم لتحت في الدار الفوق، راهم الفوق ما قدرتش كنت باغي نرسل لهم colis وربي ما كتبش، وربي ما كتبش. هيا غادي نهودها لهم معايا. ها ريحه الحموضيه، ريحه القنوته. خانس كي راه فرحان كي راه عريان. هادو عجبوني، غادي نشري كاع منهم les couleurs، غادي نولي هكا نخرج بيهم البنات. شتا على حساب la robe. On va faire pipi. اللي شعرك طوال شدرتي لها، هاني قلت لك حبيبتي انا ما نغسلاش بزاف في المشتى، ما نغسلاش بزاف. الله يرحم والدي، الله يرحمهم اختي ام اسكندر، ربي يرحم لك والديك اختي، ان شاء الله يكونوا من اهل الجنه. بلا فيلتر ما بنتي ما تشبهي والو. شوفي ميمتي طاطا، ولا عندك مشكلة روحي شوفي الخالق، هو خلقني، روحي هضري معاه قولي لها عاودي خلقت وحده ما عجبتنيش طينتها، ما تزيديش كاع تشوفيني بالفلتر عمري، كونك هانيه تشوفيني هاك بلا فلتر حبيبتي. عندك الحق، الوالدين ما يتعاودوش، ربحيهم في حياتك. ها والله عزيزتي. هي مرحبا، كيفك، شو اخبارك، طمنيني عنك. منيحة وانتي منينك؟ جزائرية حره، يسلمك عمري. وقتاش راكي هابطه؟ bientôt البنات، bientôt. عندي خويا متزوج حبيبتي في ليون، كنت دايرة نروح عنده بصح ما جاتش l'occasion، كنت دايرة نروح عنده مور العيد ما جاتش l'occasion. ما كرهتيش والو، انا كاع ما نكرهش. الله يخلي لكم يمتك وبوك واختك، امين يا ربي. ام عماد من جيمو، بصح دوك شنو تاع بلاستيك من نوز. بصح قيلتك سلمك عمل، ربي يحفظك. fleur rouge، الناس الزينة تشوف الناس الزينة كيما كيفهم، حتى وين كانوا ماشي زينين ويشوفوهم زينين، فهمتي؟ ربي يرحم والديا ويخلي لك والديك حبيبه، امين يا ربي. توتو اللي خسر في الكلام يقول كلام السوء، يعني فضلا وليس امرا. اللي طاحت عيني عليه ناس له يحوس vacances يا حاجي. وانتم شتو سمعتي اش قالت بنتي؟ قالت يا حوجي يا حوجي. راهي تسمع، راهي تسمعنا حنا كنقولوا يا حوجي. بنتي راهي تهضر كيما بابا وتقول يا حوجي يا حوجي يا حوجي. نحاول ما نغسلوش بزاف، نحاول قولي لي فوق شباك. كريستي شباك حسنتي البيضاني كنت لازير ما حسهمش جايين. عشان على طاح بنتي عرام الساعة ولا نوري صاحتي وانتي ناوي bien sûr عملي بنت بلادي ونموت عليها قانون. ربي يخليكم ميمتك، امين حبيبتي. يعطيك الصحة أم عبد الجليل، يسلم بقك حبيبتي. ما يا ربي يخليك عمل. ريم حنبوك اختي ندبر لي قدام لا تهودي هذيك. هذيك نجمة الحليب انا كاريتها. حنا ولا مستعقلين اختي، احداث مشاهير والله مستعقلين اختي. لا قلت لك ماما خليها ولا خويا ما على باليش. قلت لك هذيك اللي جبت الحليب حنا كاريينها، انا كريتها ملي زاد انس ورجعتها. عيطوا لي دروك ال pharmacien قال لي لا ما تحقيهاش زعما، قال لي نجو ندوها عليك. ايا قلت هذوك يجيبها لكم راجلي، واحد la maman راهي مسحقتها en urgence كي خرجت من السبيطار. ايا قلت لها جيبها، قالت لي صحيتي زعما صحيتي اللي غادي déplacer، راجلي يخدم غير حداهم كان رايح يخدم دروك. ايا قلت لها ديها لهم. هي على هذيك اختي. واش نتاعك ربي يخليك زهره. راه عندكم البرد شوية الحال بارد يا اختي. قلت لها اللحم كوغي جيب لي اللحم واش يطيب. اليوم غادي نديرو هذاك ال carré ممكن ننسى اسمه ننسى اسمه الجيرات. شفتو خطة تفر وعندها اسم واحد اخر. اللي بدات شباب سلمك عمري سلمك. عجبتني على بالك شريت غير وحده، راح نشري بزاف تاع les couleurs. هذه شريتها على حسب واحد la robe اللي شريتها نلبسها معاهم. ما ريم لازال شحال تسقام بدراهم؟ شريتها 300 et quelques، 381 ولا 347 ولا عفسه كيما هاك. 300 اورو دي 6 ملايين بدراهمنا، ولا كانت 40 اورو ولا واحد 800,000 هكا واقيلا. معليش شحال تريحي في الجزائر؟ ما على باليش حبيبتي، راني شاريها غير l'aller ماني شاريها ال retour والله ما على بالي. راح نهود الا جاوني كشغاله نعاود نطلع، sinon راني قاعدة نطلع ونهود dans tous les cas نطلع ونهود parce que راني دايرة congé parental. سلمي على زوجتك وبوسي لي. نسلمك زهره، مسلمة عليك زهره ماما. يسلمك ثاني، انا مسلمة عليك زهره. انا ثاني مسلمة عليك. Merci ميليسا pour les étoiles، merci عمري انا. بغات تهود عزوزتي قلت لها. Elle était où le bouchon؟ ما شاء الله خموس عليك، ربي يحفظك ويسعدك ويوفقك. امين يا ربي، امين، ربي يخليك مع بعض. Le bouchon. وين راه؟ وراه وين راه؟ ال bouchon. C'est vraiment. Ah. يا اختي، شتي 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 شنو دايرين الكرامة ودينا. كزدك وتكزدك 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 وتكزدك. ما كنتش هكا حاسبه، معليش. على تاع الحليب حنا يكروه لنا هنايا parce que غالي، يكروه لنا تاع بالضو، حنا بالضو électrique، فهمتي؟ هيا يكروه لنا، كريته ورجعته صاي. خافت يقايسوها بالحجره. لا اختي والله والو، والله راني عارفه بلي عندي الناس تبغيني حبيبتي. انا ما شوفي راح تكحلي في ال vlog برك، راح تكحلي وتشوفي شكون اللي راح يخرجني من ما نقولكش مين، ما غاديش نقول لك من راني هاوده، بصح غادي تشوفي بعينيك ان شاء الله، راح تشوفي بعينيك شكون اللي غادي يخرجني بالجلاله. عمري راح نديرها vlog ونحطها لك تكحلي غاية لاباس في الفيديو، ما راحش ندير لك ال live باش تشوفي. وعندي ناس تبغيني عمري، هما يبغوني ما راهم قاعدين يهضروا معايا، انت الحساده الوحيدة في وسطهم، بصح عندي ناس زينة وتبغيني حبيبتي. اختي شاكي حاسبه، والقبول من عند ربي سبحانه، ربي يبغيني اختي، حبب فيا العبد. ها والله اختي انا ماشي تاع بزاف ناس يقولوا لي ريم علاش راكي جاية وما تقولي لناش. يا اختي انايا راني باغية نشوف والديا، انا نخاف هذيك la panique تاع الغاشي بزاف et tout نخاف، انا موسوسه البنات، نخاف من la panique تاع مع ولادي et tout نخاف. انا راني باغية نشوف والديا، راني باغية نشوف والديا ونشبع والديا. ريم اختي ردي عليا، الله يبارك فيك ام اسينات، ربي يخليك حبيبتي. ربي يحفظك ويحفظ لك وليداتك، ربي يخليك الزينة. c'est pour nous. نلعب نلعب. روحي بوسيني. نلعب. بوسيني. غير شنو فيك؟ تبغيني؟ يا عولي يا عولي عودي، لا غير في ماما ولا يشوف فيا، الله يطول الله يطول الله يطول. يا عولي يا عمري راهي découvrir فيا ولا شي؟ ولدي راه غير يشوف فيا. حبيبي نصيبي عيني شياط نصيبي نصيبي لك صايط لك صايط نصيبي. لك صايط لك صايط يا مومي يا مومي على صايط تاعي يا مومي على صايط تاعي. غريبتك ما تغيش من خوها، صغيرة ما على بالهاش كاع بصح كبيرة تموت عليه. رحت كنت نطيب في الكوزينة، جات من l'école عيانه وهو كان هكا متكسل، قعد يبكي تامني، دارت له tétine وتكسلت حداه، رقدت هكا قعدت تخلعت. وانا اختي كي ترقد هكا تضربها، بنتي كي ترقد قلت لك اختي بنتي كي ترقد تضرب، كي رقدت حداه ولا قعدت هكا نعس فيهم، ما ضربت ما والو. سهام من بسكرة راكي تهبلي، سلمك عمري اولادي قرة عيني، مرحبا بك سهام. يا ربي امين. ام مؤمن ربي يخليك عمري، دعوا لي ربي يفرج همي. امين حبيبتي مرت خالد. ما عرفكش ولدك بالعصابه؟ لا لا ما كنت جاريتها وكان يشوف فيا. لا تكون غير حدايا عزوزتي. Bonsoir دو عنابه. Bonsoir. وعليكم السلام. Bon فتايت انا نخليكم حباباتي، الناس الزينة، الناس المأصله، حتى الناس اللي ما يبغوناش معليش مرحبا بكم، تشرفوني وتنوروني. يجي نهار وربي يهديكم كيما انا ربي هداني. نقولكم تهلاو في رواحتكم، دوك نعاودو نرجع شوية هكا، نروح نبدل قشي، نلبس كاش بدعية ولا خاطر ما نطيقش نطيب كيما هكا. ندخل للكوزينه خاصني نعيط لراجلي ندير لها la pression باش يجيب لي اللحم، sinon ما كاش ما يجيبليش اللحم. En plus l'auto داها، ما نقدرش même pas نروح ب l'auto نجيب، خاصني اللحم. بطاطا ما عندناش. خليتيش في الدار غادي؟ خليتيش في الدار غادي؟ لا داسها كاع البارح، ما بغيتش ندير هذيك الصغيرة، قلت هذيك الصغيرة خلوها نديروها بالدجاج ولا ها كسكاس اللي تاخذها فيه البطاطا؟ واه فيه. تقلعي منها؟ ها قلت نقلع منها وصاي. هيا ونحميها في ال micro-ondes ونصاي. واه. ايوا من بعد نرجعوا ان شاء الله. تعجبني من تكوني calme. الحياة ربي يحفظك. بعد الولادة سمنت عمري، والله ما درت حاجه. ريم صحتك تريده، يسلمك عمري. تريدا. Non, on va rester ici بنتي. تريدا اسمها. واه تريده. هيا من بعد البنات، à tout à l'heure. ودي.